جديد. جديد اكيد جديد. روح علي الو الجديد. لحظة لحظة. هلا تعرفوا شو رح تربحوا؟ أول شيء $100 كاش، 500,000 ليرة بنزين من كورال، قسيمة شرائية من عند هانشيز. مبروك رينا، خلي عينك على الجديد. ما خلص أنا كثير متفائل. أنا بتمنى أنا السنة كثير متفائل. خلي عينك على الجديد. خلي عينك على الجديد، مش بس جديد. خلي عينك على الجديد.